اهلا وسهلا حبوباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ البنات جيت انا للبحر. انا غنوريكم هكا. جيت البنات للبحر بالليل. انا غنوريكم البنات واحد الوصفه كتحيد العكس والنحس، اللي عنده النحس في الخدمه وداكشي والعكس. ها انت البنات، انا جيت دابا جيت لعين الدياب. غنشوف البنات واحد الحجيرات صغيورين هما اللي بغيتهم دابا نوريكم على هاد الطريقه. هادو صغيورين بحال هادو، ها ناخذ حتى هادي. شوف اللي غناخد يكونوا صغار على هكا. صافي البنات، ها هي خديت هاد الحجيرات وها نتوما معايا. اهلا وسهلا بكم، كي دايرين البنات؟ لاباس؟ كيما شفتوا قبيله البنات، راه مشيت للبحر، جبت هاد الحجيرات من البحر. هادو كيلوحوا من البحر، جبتهم البنات هاد الحجيرات الصغيورين. شديت البنات الماء. هذا الماء ديال الماء معدني، ماشي ديال الروبينه البنات. ما عندكمش ماء معدني ديروا ماء البير. الماء البير هو يصلح. ماء الروبيني ما ديروش البنات، من الاحسن غتشدوا البنات غديروه في اناء بحال هذا. ما ديروش في اناء ديال الدجاج، في اناء ديال الحديد ولا ديال الطين الا عندكم. انا نوريكم الطريقه كيفاش. وغتشدي البنات وغتحطوا هاد الاناء لكم البنات، غتشدوا هاد الاناء تحطوا على فمكم بحال هكا وتقراو القران. تقراو بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم 100 مره البنات. 100 مره اتقراو بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم، كما قلت لكم البنات 100 مره. عاوتاني غتقولوا لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم البنات 100 مره. ودابا غنكمل لكم الطريقه كيفاش ديروا. البنات غتشدي هذاك الحجرات، غديريهم في البوطه هنا تي سخنوا مزيان. غيوليو حمرين، حنا بغيناهم يوليو الحموريه باينه فيهم. يبقاو يسخنوا البنات بزاف بزاف بزاف، يبقاو بحال هكا. وانا غنكمل لكم كيفاش ديروا ان شاء الله. ها انت البنات، ها هي الحجر بدا كيحمر لينا. دابا غنهزوه وغنطفيوه في داك الماء اللي درنا. ها انت البنات غنهزوهم في المغرب بحال هكا، وغتشديهم كاسرونه بحال هكا تحت رجلك وطفيها. شتي البنات بحال هكا. على هاد الطريقه البنات، شتي من بعد البنات ها هو الماء دافي لينا شويه، يعني بما يبرد شويه غتشربوا البنات 3 الجغمات بحال هكا. بسم الله. غتشربوا البنات 3 الجغمات. من بعد البنات هاد الماء ما غنلوحوش، غتخزنيه غديريه في السطل وتزيدي عليه الماء وتعوموا البنات، تعوموا به مده 7 ايام. يعني هاد الوصفه اللي كنعطيكم 7 ايام خاصكم تصايبوها، يعني ديروها. دابا عقلت واش قلت لكم. من بعد ما شربنا 3 الجغمات غديري البنات في السطل وغتزيدي عليه الماء وتدوشي به. والماء ما خاصوش يتلاح في القادوس، ديروا شي بانيو كبير وعوموا فوق منه. وهذاك الماء خويه في شي الغرسيله عندك ولا برا في شي شجره ولا في شي غريسه. وبالشفا البنات. البنات هاد الوصفه راه كتحيد على العكس. انا ما قلتش لك السحر، قلت لكم العكس والنحس اللي منحوس. مشيتي شي خدمه تابعك على النحس او العكس. هاد الوصفه كتصلح الناس اللي عندهم النحس في العمل ديالهم، عندهم تابعهم النحس في كل شيء، يعني تابعينهم. والعكس هاد الوصفه البنات راه كتليق ليهم. ما كتليقش نقول لك غتحيد السحر ولا شي حاجه، لا.
كنكررها ونعاودها. هذه البنات اللي تابعوا النحس وتابعوا العكس، مشيتي دفعتي في شي خدمه ولا دفعتي في شي حاجه وتعكست لك الامور، ديريها البنات ورا الله غيسر لك الامور، لان هذا الشيء غير بالقران. الله راه غيسر لكم اموركم البنات وبالشفاء ان شاء الله. وما تنساوش تدعموا القناه ديالي بلايك باش يوصلكم اي جديد ان شاء الله. وشكرا.